يلاه بسلامه. حطيت دابا هاد la course، وواقيلا الدراري غنمشي للدار هو الاول. دابا جوج ديال les courses عطاوني 150 درهم فيهم جوج courses، فيها aller-retour تامرات وخو خالد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. من بين العديد من المشاكل اللي أنا مازال كنبحث فيها، لأنه ضارني راسي بهاد المشاكل اللي ولينا كنطيحو فيها دابا. من بين المشاكل اللي زدت كنبحث فيها وتنقلب، لقيت بأنه حتى الدراجات النارية، هاد ال inDrive اللي دخل دابا، ولاو تيخدمو فيه الدراري صحاب الطاكسيات عاوتاني. ما حيرتهم inDrive السيارات، ما حيرتهم ديال الماطر. فلقاو بان الناس ولاو كيمشيو مع الماطر بزاف. علاش؟ كيكونوا بغاو يمشيو الصباح للخدمه، الموتور دغيا كيدوز، ماشي بحال الطاكسي اولا سميتو هذا ولا وسائل النقل الاخرى كتخليه بعيد، كيتعطل في الطريق. يعني فهمتوا اش بغيت نقول لكم؟ هنايا الدولة قالت اجي ما نديرو، يلاه جمع عليا هاد الماطر، لانه يخرجوا لي بشي مشاكل. يعني الله نتكافى مع ال inDrive ديال السيارات اللي كيخدموا بطريقة غير قانونيه، ونزيد هاد صحاب الماطر اللي اصلا هما اللي كيديروا plupart كيديروهم الدراري المراهقين والقاصرين. ولكن لحد الان انا كنشوف فيديوهات فيهم دراري زوينين صراحة الله، واخا انا ما كنديرش هاد ال inDrive، كنشوف فيهم دراري زوينين صراحه، وكنشوف دراري زعما اللي بعقلهم. ولكن انا كمسؤول مثلا، خذوني بجديه، ماشي بداكشي ديال العاطفه، الله يرضي عليكم. انا كمسؤول واش غادي نخلي هادشي يبقى بحال هكا؟ انت اختك ولا بحال دابا واحد السيد راه يبان لكم حط واحد ال course، حط فيها بنت، داك اللي بديت فيه في الاول راه حط بنت، قالت لي يلاه بسلامه. ها هو راه انسان يعني خلوق وهذا، وراه داها حطها في بلاصتها. فتخيلوا معايا ملي غادي تولي هاد القضية يعني على العشوائي، على البحري كما تيقولوا المصريين، كيفاش غتولي؟ يعني كل من هب ودب غيولي يهز في البنات الناس ويشدها يغبرها في الغابه، ولا الاخر يدا يدير لها شي مشكلة ولا يغتصبها ولا. يعني راكم عارفين صحاب المطر ماشي كلشي سميتو. يعني الاخوان اللي كيديروا ال inDrive ديال الماطر او ديال السيارات، فما انا بعداك هنا ونكون في بلاصتك نحاولوا، يعني كاين واحد الحاجة سميتها الدوله، وندير قانون ديالي، مثلا يديروا شي حاجة تخلصوها كاع، بداو تخدموا، ورغم انك انت كتخلص ال inDrive داك ال pourcentage ديالها. الدولة غير تقن دير لك هي قانون تقنك، تعرفك انت شكون وشكون اللي خدامين في inDrive في البلاد، باش حتى وقعت شي حاجة بال matricule ديالك، ها هو السيد اللي ركبت معاه، شنو دار ليا، شنو وقع ليا، شنو وقع ليا، باش حتى المواطن او داك المستهلك يضمن حقه، ماشي غير يجي ويركب مع واحد ما كتعرفوش. وهذه رسالة للفتيات وكذلك للشبان اللي كيمشيو يخدموا. نحاول ما امكن انني نتفادى هاد المشاكل هادي، وانني نتفادى نطيح في شي مشكل بحال هكا. واخا انا ما كان احنا كنهضروا دابا كنسجل لكم مع 4 الليل ونسمع ها موتور دايز. نرجعوا للموضوع ديالنا، كما قلت لكم، يعني ما ترميش بنفسك للتهلكه. كتخرج كتبغي تمشي للخدمة ولا هذا، والله الا دابا كنعرف انا الناس من العائلات دابا كيجيو في inDrive مع الدراري في الماطر. انا ما نقدرش زعما نزعمكم ونقول لكم سيروا مع دوك الناس ولا هذا. شوف، انت كتحمل مسؤوليتك، ولكن كدولة هي كتحميك، الدولة كتحميك في هذا المجال. ولكن ما عرفتش، يعني هذا الشيء دابا بحال كنقولوا حنا صافي هذا الشيء تفشى في المغرب، باش نجي انا نحيد المواطر لعباد الله كلشي، لا اللي دار ولا اللي ما دارش، ولا اللي كيكابري ولا اللي ما كيكابري، ولا اللي كيسرق ولا اللي كيدير inDrive، ونتعدى على كلشي. لا بالعكس، غنقنن وغادي هي شوف، هي وسيلة ديال انك تنقص ديك معدل البطالة في المغرب، وسيلة انك تنقصها. يعني جابها لك الله، دخلت للمغرب عبر واحد l'application هي inDrive، اللي plupart تيقول انها تابعه للامريكان. فكنتمنى ان تتخذ بعين الاعتبار. وهذا الشيء دابا راه صافي الوقت غادي كتطور، وهذا الشيء غيولي ديال الرقميات. فكان سهله، كندير واحد الحملة اعلامية وتنقول للناس انهم يمشيو ياخذوا هاد. الوثيقة اللي كيدير ال inDrive او اللي كيدير هاد المسائل، ياخذ واحد الوثيقة باش يخدم autorisé، باش ماشي الا مشينا تحصلناك وما عندكش ديك الورقة راه غنديو لك الموتور في خطره. هنا دير واحد المقاولة الردعيه و même temps وفي نفس الوقت غادي تخليو الناس يخدموا ويسترزقوا الله ويمشيو في شي حاجة اللي هي قانونيه، ما غتأذي حتى شي واحد، كلشي غيكون ضامن حقه ومرحبا. يعني هادشي الا كان الانسان كيتفادى به انه الوقوع في البطالة وانه يطيح في انه يمرض في عقلانيا، وهذا مزيان، شجعوا الشباب ولكن فيما يرضي الله. ماديش نجي ندير شي حاجة اللي ما ترضيش الله وغندير شي حاجة تعصى، لانك انت واحد مزيان. انا عزلت لكم الدراري دابا هنا اللي كيبانوا على انهم دراري زوينين، هما كيصوروا عندهم قنوات، ولكن راه ماشي كلشي مزيان الاخوان، راه ماشي كلهم مزيانين. فراه كيما تنقولوا حوته وحده كتخنش الشواري. ها انت دابا نقولوا حنا كاين واحد 50,000 واحد كدير inDrive بالمواطر ديالها، وراه كاينه واحد 10 وسط من هذوك غادي يخسروا الصورة ديال، كيف ما خسروا الصورة ديال السيارات وكيف ما بزاف ديال المسائل كتوقع. وهنا راه واحد النوع اللي هو صحاب سيارات الاجرة وصحاب هذا غيبقى فيهم الحال. غير هو الدولة كنتمنى منها انها تلقى واحد الحل الوسط ما بين هاد الناس وهاد الناس وهاد الناس. وفي نفس الوقت في هذا الفيديو درتو انا باش نقول لكم ها السبب اللي وقع فيه هذا الشيء كامل واللي خلى الحملة تزيد تقوى، هو هذا الشيء اللي وريتكم دابا. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كتني كاينه كاينه الدراري بزاف. الو سمار، الحمد لله انا وصلت اخاو، فين انت؟ تنساحب في ال rond-point. دابا انا حدا ال rond-point، حدا stop، انا واقف في stop كاع، في stop. السلام عليكم. داكشي مزيان، stop كنسمع الصوت. واه ترى عطيني راه فينا، فهمتيني؟ فين عاود هنايا قلنا. الحمد لله اللي ما بعتيش بزاف. فين ماشي فاهم؟ حدا فين هو جنبه؟ السوق اللي حدا المجمع. سير اختي سير، طرف حنا هيدا لا اشنا ديها. كنقول هذا واقيلا شي واحد كيسريق عندهم موتور، فهمتيني؟ كنصوني بكوني ب application. وديك.